انا طبست وهو طبس، وتجي العين في العين يا نجله وخايتي، ونتربث لك سيف تربثه، لساني تلوي تقول نحكي بالمساسك. هي وهو مزيانه. Bon، هو بالنسبة لوحده نهار كامل شوقي وبيومي في وجهها يتسمى مانكان على حاله. وين لقيته نتشرط؟ اعطيني راجل والزينة ذيك خليقة ربي. باهي، خذيتش نمروه على الاقل؟ مازلت ماني انا كلي نحب نعمل زعمه عندي كرامة قدام الرجال. En plus راجل بدمومات وين نعمل معاه في غراميات. بزيد ما عاد وين هارب. ما ريت شيء، صغرت عليا المراية. نجله عيني محوقين. منين جاهم محوقين؟ بارك الله عليك، يلمعوا على معانا. قال الراجل راه رمش رمش. بقر على حالك يا اسيا. امان نجله، انا بقرة يا اسيا. عين البقرة ازين عين في الحيوانات الكل. راه يا وخيتي ما قلتليش غزاله، ما قلتليش قطوسه، تقول لي بقرة وانا داخله على علاقة عاطفية. تحب تطيح لي ال moral؟ قديش كلامك مرزي، لكن هكا تحكي مع رجال باش تقعد بايره حياتك الكل. محسوب كي سعدي المكبوب. والله قصدت نتغزل بيك انا. هيا نعرف مش كان انت تتغزل بي. امينه توا نحب مراية باش نقد المكياج. شو هيك المراية نتاع ال vestiaire يا اسيا؟ اتكسرت مصيبة، يومي وشوقي يتفارعوا وهبطوها فلوس. طحنا الهموم تقول روضة. توا ولا هم بيومي. استنى يمشيش في بالك حتى عيني على بيومي. Non, pas du tout. هذا حد عقلك؟ باهي اسمع نجله، امان عايش اختي، الحكاية اللي حكيناها قبيلة تقعد ما بيناتنا، ما نحبش يقعدوا يتغمزوا عليا في ال clinique. امان اسيا، هذا كلام توا الهدرة ماتت هوني. حسيلي وتشكر وتمجد، تقول صالحة في جورج كلوني مش لعب. قالت لي نحب ناخذ تليفونه، قلت لها بنتي فك عليك راجل ما تعرفوش، اليوم تليفون غدوه برومو بعت راسلك في سكايب. قلت لها فك عليك ورزن شوية. شنو ورزن شوية؟ اكثر من هكا؟ يزبب لي دسليك. اي برا تفقد ال chambre. سوار الراجل اللي جبتوه قبيلة كلي عامل accident في انا chambre، نحب ناخذ ما عنده des renseignements. يا اخي شبيكم تضحكوا؟ فيش كنتوا تحكي؟ حتى شيء، كنا نحكي في حتى شيء. نجله.